أهلا بكم مرة تانية، ونتكلم ونواصل الحديث عن الحق الثاني من حقوق الزوج على الزوجة. اتكلمنا عن الحق الأول وهو حق الطاعة، وإن شاء الله بنكمل الحق الثاني وهو حق التزين له والتجمل له. فمن حق الزوج على الزوجة أن يراها في أجمل صورة، في أفضل صورة. فتشوف إن من المفارقات العجيبة أن الزوجة تتزين للخروج سواء للعمل أو لمناسبات، وتخرج في كامل زينتها، ولما ترجع البيت تشيل أو تزيل هذه الزينة، مع أن المفروض يحصل العكس، أن المرأة تتزين داخل البيت أكثر ما تتزين خارج البيت، ولكن على الأقل إنها تتزين خارج البيت وتتزين أيضا داخل البيت. طبعا خارج البيت بالزينة المباحة، مش الزينة المبالغ فيها اللي بنشوفها بره، ولكن حق أصيل من حقوق الزوج على الزوجة التزين له والتجمل له. مش دايما يكون شغلها الشاغل هو البيت ورعاية الأطفال والغسل والطبخ، وريحتها دايما الطبيخ ريحتها توم ريحتها بصل، ما بتكونش مهتمة بمظهرها أمام الزوج. معلش أنت ناسي حاجة مهمة، اللي هي الزوج ده متزوجك يعني ست بيت، يعني عشان تعفيه عن الحرام، يعني مش عشان يبص بره، تغنيه عن النظر إلى النساء خارج البيت. فيجب إن زي ما قالت الأعرابية: ألا يشم منك إلا أطيب ريح، ولا تقع عيناه منك على قبيح. فإهمال هذا الجانب بيتسبب في عديد من المشاكل، وبتصل إلى حد الطلاق. عدم الاهتمام بالنظافة الشخصية، وإن يكون دايما لبسها مهملة في لبسها داخل البيت، ولما تيجي تخرج خارج البيت تتزين في كامل، تخرج في كامل زينتها. هذا أمر غير مقبول، يعني وغير يعني حتى الشرع يرفضه. سيدنا عبد الله بن عباس يقول: إني أحب أن أتزين لزوجتي كما تتزين هي لي. وشيء برضو يعني الواحد يستحي، أو شيء يعني مخزي إن الواحد يتكلم في جزئية زي دي، لأن النساء بطبيعتها منذ يعني نعومة أظفارها وهي طفلة. شوف عندك ولد وعندك بنت، مين اللي بيقف قدام المراية أكتر، الولد ولا البنت؟ فإزاي يعني دي شيء فطري وشيء غريزي إن الواحد يحب تقف قدام المراية بالساعة والاثنين والثلاثة، بتحب التزين، ودي سمة النساء أو صفة النساء. فعيب لما أنا أطلع فيديو أو غيري يطلع فيديو يتكلم عن هذه الجزئية. فاللي عنده زوجة بهذا الشكل بنقول له: أنت تصبر عليه، تعرفها أنت بتحب إيه وبتكره، بتحب تشوفها إزاي، ولكن تصبر عليها. ربنا أمرنا بالصبر على النساء في أمور هي أعظم من ذلك، وهي أمر الصلاة. قال: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، مش اصبر عليها، لا، اصطبر مبالغة في الاستمرارية في النصح والإرشاد واهتمام بأمر الصلاة، وأن الصلاة عماد الدين وعقوبة ترك الصلاة، وأن الصلاة فيها من الخير الكثير، من انشراح الصدر، إنك بتحمدي ربنا على الموجود وبتسأليه المفقود، وإنك بتتقربي إلى الله عز وجل بهذه الصلاة. فما بالك بأمر، يعني ما بالك بأمر أقل من إيه؟ من أمر الصلاة. ولا ننسى يعني الحديث وإن كان فيه ضعف، إلا أن معناه صحيح. أن امرأة جاءت من الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله، إن الرجال يحضرون الجمعة والجماعات ويجاهدون في سبيل الله، ونحن نقوم على شؤونهم وعلى تربية أطفالهم وموضع شهواتهم، لا ليس لنا من الأجر في ذلك شيء، يعني إحنا ملناش أجر زيهم كده. فسر النبي صلى الله عليه وسلم لهذا السؤال، وقال لأصحابه: أرأيتم مقالة من امرأة هي أفضل من هذه المقالة؟ في كلام أفضل من كده سمعتوه، أو سؤال أفضل من كده؟ قالوا: لا يا رسول الله. قال لها: اذهبي وأخبري من خلفك من نساء الأنصار أن حسن تبعل المرأة لزوجها تعدل ذلك كله. حسن التبعل للزوج تعدل ذلك كله. وإن كان الحديث ضعيف إلا أن معناه صحيح،
يعني الله تبارك وتعالى أمرنا أن نأخذ الزينة عند كل مسجد، خذوا زينتكم عند كل مسجد، وأمرنا كمعشر الرجال بالاغتسال يوم الجمعة والتطيب والذهاب إلى المسجد، من غسل واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام فجلس ولم يلغ أو فاستمع ولم يلغ، كانت كل خطوة خطاها أجر سنة صيامها وقيامها. فمعلوم إن ديننا دين نظافة، دين طهارة، الطهور شطر الإيمان. فشيء يعني أساسي وحق أصيل من حقوق الزوج على الزوجة أنها تتزين له وتتجمل له، مش إن هي تتجمل للناس خارج المنزل وجوه البيت تكون مهملة في شكلها أو في نظافتها الشخصية. بنكرر مع كامل احترامنا لجهدها داخل البيت وتحملها المسؤولية داخل البيت ورعاية الأبناء والاهتمام بشؤون البيت من الغسل والطبخ، إلا أن الزوج له حق أن يراك في أجمل صورة ما بين الحين والآخر، إنك تهتمي بمظهرك أمام الزوج. هذا أحرى وأفضل لأن تدوم عشرة طيبة يسودها الحب والمودة والألفة التي أمر بها الله تبارك وتعالى. ومن آياته خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، فده بيكون أقرب للمودة وأسرع للوصول إلى الرحمة والألفة بين الزوجين. ونكمل مع بعض إن شاء الله الحق الثالث من حقوق الزوج على الزوجة، ولكن بعد الفاصل فابقوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم مرة تانية مع الحق الثالث من حقوق الزوج على الزوجة، وهو أن تحفظ زوجها في غيابه أو في غيبته في ماله وفي نفسها. أن تحفظ الزوج في ماله وفي نفسها. هنتكلم عن صنف من النساء للأسف الشديد إن هم ما بيهتموش أو ما بيوصوش لحتة يعني تعب الزوج أو معاناة الزوج أو كده أو مدى الحرمان اللي بيحرم به نفسه علشان خاطر يوفر لها ولأولادها حياة كريمة. فما بتهتمش بهذا الأمر وبتنفق في المال وتصرف وتسرف وتنفق على رغباتها وعلى أشياء مش أساسية في البيت، لأن هي مش تعبانة في المال أو مش تعبانة في الفلوس. فعلشان كده احنا بنتكلم عن هذا الصنف من النساء وعن حق الزوج على زوجته في أن تحفظ ماله وتحفظ نفسها من الوقوع في الزلل عياذا بالله. واحنا شفنا يعني حالات كتير عندي وعند حضرتك وعند حضرتك، ان فيه ناس كتير بتغترب وتتعب وتكد وتبعت فلوس للزوجة، وهي لما بيرجع ما بيلاقيش ان هي وفرت له شيء. اللي بيبعته بتصرفه خلاص على نفسها او على اهلها او على اشياء ثانوية مش اساسية في البيت. وفيه كتير بتاخد الفلوس بتاعت زوجها، حالات كتير بتاخد فلوس زوجها وهو يرجع بيشوف الفلوس فين، ما فيش فلوس. فهي خانت الأمانة وبتظن ان هي بكده يعني كسبانة او كسبت او ضحكت على زوجها، وللأسف الشديد ان هي ظلمت نفسها وضحكت على نفسها. ليه؟ لأن الله سبحانه وتعالى قال فليؤدي الذي اؤتمن أمانته، وقال أيضا ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. فهي ظلمت زوجها بأخذ ماله، وظلمت نفسها برضو إن هي وقعت في هذا الحرام، لأن ربنا مش يعني لا يبارك في هذا المال الحرام، لأن جابه بغير أو وضاه بغير وجه حق. فالحق الثالث ده هو بنتكلم عن أن تحفظ زوجها في ماله وفي نفسها، فديت يعني خائنة لأمانة المال. الأسوأ منها أو الصنف الثاني عياذا بالله اللي هي بتخون زوجها برضو إذا كان موجود معها في نفس البلد أو مغترب في بلد آخر، بتخونه في العرض عياذا بالله، تخونه في العرض وهو مغترب ليوفر لها حياة كريمة أيضا، ومع ذلك هي تخون في العرض. لذلك الله سبحانه وتعالى لما وصف النساء الصالحات قال فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. قانتات يعني دائمات الطاعة ودائمات العبادة، دائمات الطاعة ودائمات العبادة. الطاعة يعني زي الذكر، قراءة القرآن،
الصلاة، صلاة النافلة، صيام النافلة. ف يعني شيء مستبعد عن إنسانة دينة على خلق وعلى دين إن هي تقع في هذا الزلل أو تكون بعيدة يعني لحد ما عن الوقوع في الزلل من غيرها. فده كان الحق الثالث من حقوق الزوجة على الزوجة، وهو أن تحفظ الزوج في غيبته في ماله وفي نفسها. إن شاء الله هنكمل باقي الحقوق في اللقاءات القادمة إن شاء الله. وبرضو عايز أقول للنساء يعني أبشرنا بالخير، يعني ما تزعلوش، إن شاء الله احنا هنتكلم عن حقوق الزوجة على الزوج، بس حبينا نبدأ بحقوق الزوج الأول، وإن شاء الله نكمل معاكم باقي الحقوق، فتابعونا وأشوفكم على خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.